اهلا بيكم ليله جديده من ليالي العظمه، والاهلي النهارده هي عظمته اللي بيقدر يفوز على الجونه بالثلاثه علشان يقدر انه يواصل مشواره في الدوري المصري ويوصل للنقطه ال27. واحنا كزملكاويه مستنيين الاهلي انه يقع. ليه؟ واحد يقول لي ليه الاهلي انه يقع؟ يا عم هو فين المنافسه اصلا؟ ولسه الاهلي والزمالك بعيد في وسط الجدول او حاجه. هقول لك يا معلم، لسه الاثنين عندهم مؤجلات، واتمنى ان الاهلي يقع لاسباب، لان النادي الاهلي هو اللي بينافسني على الدوري. ما تقوليش بيراميدز ولا اي حد تاني. انا كزملكاوي دايما، والناس اللي متابعيني الحمد لله رب العالمين عارفين ان انا بدعم الاهلي جدا في اي بطوله الزمالك مش موجود فيها، ولكن بطوله الدوري طبيعي جدا اتمنى ان الخصم بتاعي انه يقع تعادل او فوز، ولكن الاهلي شكله كده ناوي انه ما يقعش، خاصة ان الاهلي بدأ انه يرجع من تاني ويسترجع ابرز قوته الفنية المؤثرة، منها امام عاشور، وسام ابو علي، محمود متولي. بتتكلم في لعيبة مؤثرين بشكل كبير. ولكن الاهلي والجونة النهارده في حراسه المرمى مصطفى شوبير يمكن ما شفناش فيه عليه اختبارات بشكل قوي جدا، ولكن ده بسبب قوه النادي الاهلي في خط وسطه وخط دفاعه. النهارده عمر كمال موجود، النهارده منعم موجود، وربيعه موجود، ومحمود متولي وعلي معلول. ثلاثه في نص الملعب، نيدفيد، امام عاشور، وكوكا. طبعا امام عاشور هو اللي قدامهم، هو اللي بيتحرك باريحيه. ثلاثه في الخط الهجومي، نتكلم في هاف رايت زي بيرسي تاو، هاف ليفت زي حسين الشحات، ومهاجم صريح زي وسام ابو علي. يمكن الاهلي في بدايه المباراه ما كانش مؤثر وشرس هجوميا، وده لان علاء عبد العال يعني مش عايز اقول الغتت، ولكن هو غتت فنيا مش شخصيا. يعني شخصيته مش غتت، لا هو غتت فنيا. مدرب غتت طول عمره، ينزل قدام اهلي وزمالك اركن يا معلم الاتوبيس، افضل ادافع. ابدا اهاجم امتى او ابدا اطلع من التلت الدفاعي امتى بتاعي ان يدخل فيا جون. فهنا لعيبه الاهلي ومارسيل كولر على الخط واقف عاوز يلاقي حلول. طب يلعب على الاطراف، عمر كمال مقفول عليه مش مخليه يطلع حتى يرفع اوفر، علي معلول قافلين كمان ناحيه معلول وحسين الشحات، رغم ان برضه حسين الشحات ومن تحتهم امام عاشور وعلي معلول بيحاولوا ان يروحوا، وشفنا كذا فرصه من ناحيه معلول وحسين الشحات بقياده فنيه من تحت كده زي امام عاشور اللي بيشغل الدنيا، ولكن برضه الاهلي فشل. تحت كمان رقابه شديده على وسام ابو علي، حتى وسام ابو علي بدا انه ينزل نص الملعب. الراجل عايز يتحرك، عاوز يخرج من الخنقه اللي عاملها علاء عبد العالي عليه. فحتى مارسيل كولر بره بدا يجيب امام عاشور على الطرف، فبرضه مش لاقي حلول. حتى امام عاشور مات حرفيا، مش لاقي نفسه. امام عاشور بيحب يلعب في قلب الملعب، وجاب حسين الشحات، فقال لك لا، ابدا ارجع من تاني، ارمي حسين الشحات طرف، انزل يا امام في قلب الملعب، اشتغل، وابدا اشتغل على الشوتنج. حل من الحلول امام الفرق اللي بتركن الاتوبيس. حل من الحلول، وحل مهم جدا ومؤثر جدا، خاصه لو انت عندك نموذج قادر انه يقدر يحل بالحل ده، هو الشوتنج. عشان فعلا امام عاشور حب يلم الواحده والتانيه، يتلايم على واحده لحد ما فعلا اتفتحت له المساحه، واول ما لقى الفرصه شاط كوره على مرمى الجونه وقدر يسجل الهدف الاول. عشان علاء عبد العال اللي يبدا يقول لا اتوبيس بقى قفله، لا يا معلم ابدا افتح الدنيا. الاهلي بعد كده ما كانش شرس هجوميا اكتر، بدات الشراسه الهجوميه من الشوط الثاني، فيخلص الشوط الاول 1-0. الشوط الثاني شفنا الاهلي اللي بيسجل الثاني بعد ما قدر بقى هنا شرط القياده وخروج نيدفيد ونزول اكرم توفيق، علي معلول، وشرط القياده والتحيه الكبيره اللي خدها من جمهور الاهلي علشان يرفع ركنيه او كورنر عشان تعدي من مدافع الجونه وتعدي من وسام ابو علي وتروح لمحمود متولي هديه على طبق من ذهب، ويسجل الثاني للنادي الاهلي بعد غياب طويل من محمود متولي عن الملاعب بسبب الاصابه. مع كمان بنلاقي بعد كده تغييرات، انزل يا كهربا، انزل يا مودست، تغييرات كتيره شفناها للنادي الاهلي. كولر ودايما حته الروتيشن اللي بيعملها ما بين اللعيبه، ودايما بتكلم عليها الحقيقه ان كولر بيدخل وعارف امتى بالظبط يدخل فلان، امتى يخلي فلان اساسي، امتى يخلي فلان احتياطي، وبعد كده ابدا ادخله بالتدريج بعد اصابته. فهنا الحته دي دايما شايفها عند مارسيل كولر. يمكن البعض بيهاجمه، ولكن انا شايف العكس خالص. ثم بعد كده بنلاقي النادي الاهلي او بنلاقي حسين الشحات
محاولات هجوميه، حسين الشحات قطمه الثانيه الثالثه اوبا ضربه جزاء. القطمه دي حسين الشحات لعيب كبير وبيعملها كتير. يمكن انا معجب بشكل كبير من حسين الشحات ودايما اتكلمت عليه، وان حسين الشحات لاعب مؤثر وافيد من وجهه نظري عن زيزو. دايما الناس تجيب المقارنه ما بين زيزو وحسين الشحات، اقول لهم لا حسين الشحات اعلى من زيزو. يقول لي ايه يا عم بقى بطل تطبيل للنادي الاهلي ولا لعيبه الاهلي، ولكن اقول له انا هثبت لك بالادله. فتلاقي حسين الشحات عنده الحلول اكتر والمهاريه اكتر عن زيزو. زيزو اللي بيتعامل اكتر بالكوره كجري كبدني اكتر كقوه اكتر، ولكن انه يقطم وقطه والحطه والبطه مفيش الحته دي. عند حسين الشحات موجوده، وعند حسين الشحات الحلول اكتر موجوده عن زيزو اللي هنا بيشتغل زي ما قلت، بياخد الكوره قدامه ويجري وخلاص واوفر وهو او شوتنج والكلام ده كله. ولكن حسين الشحات يمكن بيطول في الكوره برجله كتير، ولكن لعيب حريف، لعيب خماسي شوارعي. هو ده حسين الشحات. عشان كده بيقدر بمهاراته العاليه دي انه يجيب ركله جزاء للنادي الاهلي، وركله جزاء صحيحه من 100 عشان كهربا يدخل بعد ما كان قبلها ضيع كوره جوه ال6 ياردة بغرابه شديده، ولكن يدخل في ركله الجزاء ويسجل الهدف الثالث للنادي الاهلي، رغم ان ده جمهور الاهلي في المدرجات والثالثه شمال علي معلول اللي وشوتها. ولكن علي معلول يحترم راي كولر او كمان وجود كهربا، رغم ان علي معلول متخصص في ركلات الترجيح. ولكن هنا بقى الايد كلها مع بعض وقلب رجل واحد هو فعلا النادي الاهلي. هنا اللعيبه عايزه تفوق كهربا، عايزه تجيب علي معلول. لا يا معلم مفيش مشكله، سيبك من الجمهور، احنا دلوقتي بنتكلم كمستقبل، بنتكلم في لعيب عاوز انه يرجع من تاني ويسجل. كهربا ضيع قبلها، خش ضربه الجزاء يا كهربا، في بيسجل الثالث كهربا ويبدا يفوق نفسه. فدي حاجه مميزه جدا جدا موجوده في النادي الاهلي، علشان في النهايه الاهلي يفوز بالثلاثه وثلاث نقاط ويرفع رصيده في مشواره في الدوري 27 نقطه. زي ما قلت في بدايه الحلقه ان اتمنى الاهلي يقع، ايوه في الدوري، ولكن في افريقيا ان شاء الله الاهلي يكون بطل لدوري ابطال افريقيا في الفاينل التاريخي امام الترجي التونسي. ولكن في الدوري النادي الاهلي هو منافسي، هو اللي عايزه طبيعي جدا انه يقع. ولكن برضو انا مش ببص على الاهلي، انا هبص على نفسي، انا افضل ماشي في طريقي. حته ان انا ابص على الاهلي عشان يقع ديت ماشي، انا ماشي في طريقي، بس انا ممكن يعني ابقى عاوز الخصم بتاعي يقع عشان انا اللي افوز في الاخر بالدوري. ولكن المهم ان انا ما اقعش، لكن افضل ابص واقع فخلاص يا معلم انت كده بتساعد المنافس بتاعك ان هو اللي يفوز بالدوري في النهايه. فاتمنى ان احنا نبص في طريقنا، عندنا بكره مباراه مهمه في الدوري ان شاء الله نقدر نفوز، نمشي في طريقنا ومشوارنا وما نبصش في ورقه غيرنا على راي سيف زاهر. كفايه عظمه لحد كده، مليون مبروك لجمهور الاهلي. اتمنى الحلقه الجايه اقول لكم هارد لك. كفايه عظمه لحد كده. اوعى تنسى اللايك بقى والشير، اول مره شوفني انزل حالا بلا اشترك في القناه، اوعى تنسى تفعل الجرس عشان يوصل لك كل جديد. سلام.